واللي زاد بان شوية لان ما كانش في هذا المستوى هو l'arrière gauche. شتي. شتي بان بلي ال truc تاعو offensif وكان يطلع ويولي وكذا، il a énormément progressé، vraiment طلع شوية المستوى تاعو. ولكن dans l'ensemble l'équipe كاع كانت مليحه. كي تشوف انت توغاي ولا تشوف بدران، تشوف بلي vraiment ابراهيم يلعب en finale، لعب مليح، il a énormément donné. donc عندنا même ال milieu terrain واسمو sur le plan défensif، واسمو اللاعب بن دبكه. بن دبكه، نعم. sur le plan défensif il a récupéré beaucoup de balles. donc شفنا فريق كان قوي، كان موجد وكان يلعب بلارن هذيك.